السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاكهة التي سنتحدث عنها اليوم هي ثمار لشجرة مباركة ذكرت في القرآن الكريم 4 مرات، ويطلق عليها الشجرة المقدسة. وتتنوع هذه الثمار من صغيرة إلى كبيرة الحجم، وتأخذ أشكالا متعددة، منها الكروي الشكل، التفاحي، ومنها البيضاوي. وتختلف أقطار الثمار حسب الصنف، ولون الثمار أخضر في المراحل الأولى لتكوينها، ثم يتحول إلى اللون الأصفر عند اكتمال نموها، ثم إلى الأحمر فالبني المحمر عند النضوج. وطعم هذه الثمار قبل نضوجها غض لاحتوائها على المواد القابضة التي تزول عند النضوج وتصبح لذيذة الطعم، مضيفا إلى أن هذه الثمرة لبية ولها غلاف لحمي كاذب، ويوجد داخل كل ثمرة بذرة حجرية واحدة. بعد هذا الوصف لهذه الفاكهة بالتأكيد أصبحتم تعرفون عن ماذا نتحدث. نعم، هي فاكهة النبق، وهي ثمار شجرة السدر المباركة، ويعود موطنها الأصلي إلى بلاد الشام والجزيرة العربية، فقد استخدمها الإنسان منذ آلاف السنين. تسمى ثمار السدر بالعديد من الأسماء، منها الكناري والنبق والعبري والعناب، وهي لذيذة الطعم ورائحتها تشبه رائحة الأناناس، وغنية بالعناصر الغذائية، ولها فوائد عديدة لصحة الجسم. دعونا نتعرف على هذه الفوائد بعد هذا الفاصل. فوائد النبق ثمار شجرة السدر. لشجرة السدر فوائد كثيرة، لكن لثمرتها العديد من الفوائد الصحية، لأنها غنية بالعديد من العناصر الغذائية، مثل فيتامين ج وه، وحمض الماليك وحمض الستريك وحمض الفوليك، ومركبات الفلافونيد. تزيد ثمار السدر من إفراز الأنسولين وحساسية الخلايا تجاه الأنسولين، مما يقلل من مستوى السكر في الدم. بهذا فهي تقي من خطر الإصابة بالنوع الثاني من مرض السكري. كذلك ينصح بمراقبة مستويات السكر بالدم بحذر للمصابين بمرض نقص سكر الدم، واستهلاك كميات كبيرة من ثمار النبق للمصابين بمرض السكري. تساعد مضادات الأكسدة الموجودة في فاكهة السدر في الوقاية من خطر الإصابة بجلطات الدم وتصلب الشرايين وارتفاع ضغط الدم والمحافظة على مستوى الكوليسترول في الدم. ثمار السدر والبذور والأوراق غنية بالعناصر الغذائية التي تحسن أداء الجسم لوظائفه، فهي تحتوي على البوتاسيوم والكالسيوم والمغنيسيوم والحديد والفوسفور والفولات والبيوتين والفيتامينات والدهون الصحية الأحادية غير المشبعة، والكيرستين الذي يخفض ضغط الدم ويحمي من أمراض القلب، إضافة إلى أن ثمرة السدر تحتوي على أحماض أوميجا الدهنية 4، أوميجا 3 و6 و7 و9 جميعها. تقوي صحة الكبد، وذلك لأنها تحتوي على الكاروتينات والدهون الصحية وفيتامين ه الذي يحمي من الإصابة بتليف الكبد. تحافظ على صحة العين، فقد تمنع تلف شبكية العين وإعتام عدسة العين، وتحمي من تلف الخلايا المستقبلة للضوء، وهي مضادة للالتهابات والتجلطات. تقاوم ثمرة السدر الجذور الحرة في الخلايا والتصارع في انقسام الخلايا الجذعية السليمة، وتعزز جهاز المناعة، إذ أنها مضادة لسرطان الكبد وسرطان الثدي وسرطان الدم وسرطان القولون وسرطان الجلد، وتحفز صحة الدورة الدموية بعد العلاجين الكيماوي والإشعاعي. تحتوي ثمرة السدر على نسبة مرتفعة من مركبات الفلافونيد التي تزيد مقاومة الجسم للأمراض، مثل قرحة المعدة ومتلازمة نقص المناعة المكتسبة، وقد تمنع تكاثر البكتيريا، خاصة بكتيريا الجهاز الهضمي الضارة، وتثبط نمو البكتيريا المتسببة في تسوس الأسنان. تقلل من أعراض انقطاع الطمث عند النساء، حيث تعد ثمار النبق بمنزلة علاج مساعد فعال بعد انقطاع الطمث، إذ ربما تقلل من جفاف المهبل وضموره بدرجة أفضل من العلاجات الدوائية، خاصة للنساء اللواتي لا يستطعن استخدام هرمون الإستروجين.
يساعد استخدام ثمرة السدر بشكل مباشر على البشرة في تنشيط خلايا البشرة وتجديدها وتسريع التئام الجروح، وكذلك تحمي الجلد وتقلل من الالتهاب بعد التعرض للأشعة فوق البنفسجية، وتعزز كذلك من مرونة الجلد وتمنع جفافه. الآثار الجانبية لتناول ثمرة السدر: يعد تناول ثمرة السدر بشكل طبيعي آمنا للكثير من الناس بشكل عام، لكن توجد بعض الاحتياطات الواجب الأخذ بها. ينصح المرضى المجدول لهم إجراء عمليات جراحية بأن يأخذوا استشارة طبية قبل تناولهم لثمرة السدر. تنصح الحوامل والمرضعات بتجنب تناول ثمرة السدر لعدم وجود أدلة كافية على آثارها فيهن. تخفض ثمرة السدر ارتفاع ضغط الدم، لذا ينصح المرضى الذين يتناولون أدوية لخفض ضغط الدم بالحذر خوفا من انخفاض ضغط الدم لديهم بدرجة كبيرة. قد يزيد تناول ثمرة السدر من خطر الإصابة بنزيف الدم عند التعرض لكدمات وحوادث، خاصة لمن يعانون من تخثر الدم واضطرابات النزف. دمتم سالمين، ومع تمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.